أهلا بكم في رسالة اليوم، مدونة صوتيا نقدم فيها رسالة كل أسبوع في مواضيع ريادة الأعمال، التسويق، فنون التقديم والعرض، وإدارة المشاريع الناشئة. في جلسات التدريب ولقاءات العمل نسمع العديد من قصص فشل الشركات والمشاريع الناشئة. هذه قهوة أغلقت، هذا محل حلويات سرح العمال، هذا السوبر مارشي توقف عن العمل، حتى أن بعض هذه المشاريع الشبابية لا تستمر في العمل أكثر من سنة والله سنتين. فيها اللي يتوقف بشكل نهائي وفيها اللي يتوقف بشكل جزئي. لماذا تفشل هذه المشاريع؟ سؤال كبير والإجابة أكبر. السلام عليكم، معكم محمد سالم الأبوي في حلقة جديدة من بودكاست رسالة اليوم، وفيها نحاول الإجابة على سؤال: لماذا تفشل المشاريع الناشئة في وقت مبكر؟ بدء عمل تجاري أصعب بكثير مما يعتقده بعض الناس. إذا كنت صاحب مشروع والله محل تجاري والله مقاول ناشئ وتفكر تبدأ عمل صغير أو كبير، هاي الحلقة تهمك بشكل مباشر ومن المفيد أنك تصنت لها. السوق المستهدف خاطئ. أول سبب حسب تقييمي من أسباب فشل الأعمال الناشئة عدم تحديد الفئة المستهدفة بالمنتج ولا الخدمة. يحاول عدد كبير جدا من أصحاب المشاريع البدء في عمل تجاري ولا خدماتي باش يستهدف به الجميع، وإن تسأل صاحب المشروع منهم زبناء يقول لك الكل، الناس كلها محتاجة لهذا المشروع. القاعدة تقول حتى إذا كنت تبيع الخبز يحتاجه كل الناس، ولكن وين تدخل السوق وتبدأ العمل لا تشوف أشياء وتفاصيل كثيرة توضح لك بأن استهداف الكل غير مجدي ولا هو نافع. كل ما كان فئتك المستهدفة محددة بدقة، كل ما كنت مركز على فئة واضحة ومعروفة بالنسبة لك، كانت عملية التسويق مجدية وناجحة. قلة التحضير والاستعداد. السبب الثاني: يدخل عدد كبير جدا من أصحاب المشاريع الناشئة إلى السوق وفي بالهم إن هذه المنتوجات ولا الخدمات اللي قدموا ما كفاش نهائيا، رائعة، ما يقدر حد يجيب مثلها. ولكن مع الوقت ينتبهوا إنه ما فهم حد راغب في هذا المنتج ولا الخدمة، الناس ما تشتريها ببساطة، إذن ما فهم طلب على هذه المنتوجات ولا الخدمات. وهذا أمر مررنا به ومر به ياسر من أصحاب الأعمال. الغريب أنك وين تنصح البعض من حامل المشاريع: هل نزلت للسوق؟ هل عملت دراسة جدوى مالية لهذا المنتج ولا الخدمة؟ يجاوبك حامل المشروع: ما فهم حاجة، أنا عارف أن هذا المنتج ما يمكن ينافسه شيء. لا بد يعرف حامل المشاريع والمقاولات الناشئة بأن السوق ما هو مبني على الجودة ولا روعة المنتج، السوق مبني على الحاجة. حتى أنه بعض خبراء الماركتينج يقول لك أهم شيء هو صناعة الحاجة. يعني الشركات الكبرى انتقلت من مرحلة دراسة الحاجة إلى شيء اسمه صناعة الحاجة، بمعنى يجعل الزبون في حاجة لهذا المنتج ولا الخدمة بدون إرادته. على كل حال هذا موضوع في تفصيل طويل. المهم لابد لصاحب الفكرة ولا المشروع ولا من يرغب في قامة عمل جديد أنه يعرف غاية الزبون، يعرف إيش تنفع هذه الخدمة ولا المنتج للزبون، هل تلبي رغبة عنده ولا تسد نقص. المال ينفذ. السبب الثالث: ينفذ المال. على كل حال الفضة ما هي موجودة لأنه ما ثم مداخيل، يمكن بسبب إدارة تكاليف والله لأن المبيعات ما هي كافية. يدخل الكثير من حامل المشاريع المجال التجارة والعمل فقط لأنهم بحاجة إلى دخل، بحاجة لمصدر دخل، وبعضهم ما هو عارف أصلا من وين يبدأ ولا وين ينتهي به المطاف. فقط جاء صديق ولا قريب واتفقوا أنهم يفتحوا محل وانتهى. الحقيقة المحزنة هي أنه بدون مهارات وخبرة حقيقية في إدارة المال فأنت لا تواجه مشاكل ومتاعب كثيرة تقودك للتوقف أو الفشل، حتى لو كنت بديت برأس مال كبير. الشراكة السيئة. خبزة الشركة ما تطيب كما يقول المثل الشعبي. بعض الأعمال تنطلق بشريكين والله أكثر لأسباب معينة، أما لنقص رأس مال والله حاجة المشروع لتعدد المهارات والخبرات. وفي بداية التفكير بالمشروع والتحضيرات يكون الجو زوين ومتناسق والكل خدام ومتفاني ومنضبط، ولكن من مجرد ما يبدأ العمل يتقدم ويبدأ المال يدور تظهر المشاكل وتتعارض الآراء والأفكار. وسواء كان المشروع مدر المال بشكل كبير ولا العكس، فإن الشركة الغير مبنية بنيان مرصوص واحدة من عوامل فشل المشاريع الناشئة. لهذا ينصح أحد رواد الأعمال بأن يبدأ الواحد شركته والله عمله وحده في البداية حتى تستقر الأمور ويفكر بإضافة شركة وأكثر. وهذه على كل حال طريقة تفيد صاحب العمل، لأنه فترة البداية صعبة وتحتاج جهد كبير وتحتاج بعض المواقف والتصرفات السريعة اللي يمكن ما تنسجم مع الشركاء إذا كانوا موجودين. التسويق السيء. يبدأ أكثر الشباب في الأعمال متحمسين وكلهم قوة وحركة ويحاولوا يقوموا بكل الأدوار، ولكن أيد واحدة
ما تصفق. تلقى صاحب العمل يشتري ويبيع وينظف ويعمل جداول والحسابات ويصور ويسوق وينشر على الإنترنت، يعني فتبارك الله كل الوظائف يقوم بها مرة واحدة. هذا شيء زين مهم، ولكن ما كل مرة تسلك الجرة. يمكن تتمشى العملية مع وظيفة، ولكن بعض الأدوار لابد تخرج فلوس، لازم تمرق الفضة من جيبك وتعطيها للمختصين باش يقوموا بدورهم، وباش ما تضيع أنت ومشروعك يتأثر ويتراجع، وربما حتى يفشل بسبب خسارة ياسر من المال في حملات تسويق غير مجدية. لكن نمر الآن مرور سريع على بعض الأسباب الأخرى اللي يمكن تسبب فشل المشاريع الناشئة. تجاهل العملاء، ما تصنت للزبناء، ما تشوف آرائهم، ما تشوف ردة فعلهم ولا شيء تجاه المنتج. عدم وجود نموذج عمل بزنس بلان. خلل في التسعيرة والتكلفة، ما فم دراسة دقيقة للتكاليف وثمن المنتج ولا الخدمة. إهمال المنافسين، تلقى الواحد ما هو مهتم بالمنافسين ولا هو معتقد قاعد أنه يمكن تكون منافسة في هذاك المجال حتى يحطموه المنافسين. الحقيقة إطلاق مشروع شخصي سواء كان مقاولة أو أي عمل ولو غير حانوت صغير، فهذا في حد ذاته تحدي كبير وأمر مهم ومثير للإعجاب. والله الحقيقة أنني لا أفرح لما أشوف شاب والله شاب متغلب على البطالة وفاتح محل ولو بإمكانيات صغيرة، وهذا الشيء حقا يستوجب التشجيع، وحقا أمر شاق ومتعب وصاحبه معرض لأمواج من الضغوطات والستريس والمتاعب والديون وغيرها. والإحصائيات في المجال تدعو للقلق، تقول بأن 82% من الشركات الناشئة تفشل. مع على كل حال أنه الفشل جزء طبيعي من عملية ريادة الأعمال، ولكن هذه نسبة محبطة، وذا يقودنا إلى ضرورة فهم أسباب الفشل باش نتمكن من اتخاذ خطوات للتخفيف من هذه المخاطر. باختصار، فشل المشاريع الجديدة في أكثر حالاتها ما هو مرتبط بسبب واحد، وإنما خليط مزيج من الأسباب اللي ذكرنا سابقا وحتى أسباب أخرى يمكن ما ذكرناها. المهم الإنسان أعطاه الله عقل باش يدرك به الأخطاء ويستفيد من تجارب الآخرين ولا يكرر الأخطاء. إلى هنا انتهت جلستنا اليوم. كان معكم محمد سالم الأبويهي، وإلى اللقاء بإذن الله في حلقة جديدة من بودكاست رسالة اليوم. سجلت هذه الحلقة في استوديو البهي فيزيون، وأخرجتها لالا الإسماعيلي. السلام عليكم.